فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها قد خاب من دساها قد خاب من دساها كذب ثمود قد خاب من دساها كذب ثمود بترماها دين بعض أشراها فقال لهم رسول الله مثل سقياها فكذبوه فأغروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فأغروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر اللهم اهل الكبرياء والعذبة اهل الجود والجبروت العظيم والرحمة اهل التقوى والمغفرة سلك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه واله وسلم